هل قصة حققت حلمها؟ تابعوا معنا قصة حصة وقطار. تحب حصة لعب قطار. صارت صنع قطار. عادة التدوير. نقل القطار جميل وذو ألوان متنوعة. الأم ابنتها تلعب ريحة. قالت هيا بنا نجرب هذه المغامرة. قالت حصة أنا بحلم. نعم بدبي. كوكب آخر. قالت أمي انظري كمال تطوري لدنا يا ابنتي. قادتنا نحن أسعد شعب. قرأت حصة أمها على هذه تجربة رائعة. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمين.